السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار مبروك. هاد النهار هاد المرة الخبار كيتكلم على الغنم والعيد الكبير. سمعوني مزيان، الحكومة قررات هاد العام ما غتدخلش الغنم من برا. علاش؟ حيت الحمد لله هاد العام كاين الخير في بلادنا، واكدات الحكومة باللي الغنم اللي في المغرب كافية وزيادة. الحمد لله. الحكومة كتنفي كاع الخبار اللي كتقول باللي هاد العام الغنم غتدخل من برا. هاد الخبار عمي ماشي صحيحة. هاد العام ما كاين غير الغنم د المغرب صافي. الحمد لله الخير كاين هاد العام، الله يجعل البركة. ولكن خاصة الكسابة يتقاو الله ويتصاوبوا مع الناس في الثمن. الدرويش راه حتى هو باغي يفرح وليداتو. المهم خوتي الفلاحة، ما كاينش اللي زاحمكم هاد العام، السوق ديالكم والرزق على الله. ولكن كونوا رجاله، ما تغشوش وديروا حساب الاخرة، راه اللي غشنا ماشي منا. خوت ما تنساوش تشاركوا في القناة واعجاب بالفيديو، الله يدير لينا وليكم التاويل ديال الخير. تهلاو في ريوسكم.